السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله كله بخير. وياكم ياسين ياسين من قناة ارض العراق. طبعا ويانا اليوم هجمة حرب غريبة، نبلشكم وياكم الفيديو حتى تشوفون الحرب. طبعا فكرة الحرب انه الكل بنفس الثانية الكل يهجم من ال clan، مثل ما قاعد تشوفون هسه بلشت الحرب. طبعا نجاح الفكرة بنسبة تقريبا 75%، يعني اكو بعض ما التزموا بس كلش قلال. الحرب من 15 شخص ضد 15 شخص. مثل ما قاعد تشوفون الكل قامت تهجم بنفس الوقت، يعني هسه صارت دقيقة واحدة تقريبا فوق السبع اشخاص بلشوا هجوم. طبعا شوية تقول شوية يتأخرون لان هاي اول مرة نجربها بال clan، وان شاء الله نسويها بعد عدة مرات اذا نجحت، وهي طبعا اكيد نجحت. مثل ما قاعد تشوفون هاي القرية مالتنا ما حد هاجم علينا، وهاي مالتهم كلنا استلمناهم سويناهم طحين. جاتنا بلش قاموا يجون النقاط، دقيقتين صارت 15 هجمة عليهم. تقدرون تطلبون ال clan عشاق Apple، Apple Lovers بالانجليزي، تبحثون عليه. تابع لجروبنا اللي بالفيسبوك عشاق Apple، Apple Lovers. طبعا صار عندنا اربع نجوم. هسه اني حاقوم بعد شوية واهجم، لان لازم الكل يهجمون حتى لو ال leader. خلينا نهجم، هذا بالضبط حهجم عليه. طبعا حمشي الوقت، ما اريد اشوفكم الهجمة كلها أنا حتى الفيديو ما يصير طويل. هاي مشيته، جبت نجمتين عني على السريع لان حتى اشوفكم النجوم. صارت 20، 22 نجمة. حاشوفكم بنهاية الفيديو ايش قد لحد الان ايش قد جبنا نجوم عليهم وهم ايش قد جابوا نجوم علينا. طبعا كنا نقدر نسويها اقوى، بس هاي اول مرة فاكيد نلقى اخطاء. تقدرون تضمنوا clan عشاق Apple. هاي شلون سويناهم الحين، هاي النتيجة سويناها احنا بيهم، جد تطلع احنا جد نجوم هم جد نجوم. طبعا تقدرون تنضمون ل clan عشاق Apple، Apple تكتبون Apple Lovers بالانجليزي تنضمون لنا ب clan نا مثل ما موضح بالصورة. هم تقدرون تنضمون لجروبنا وفيسنا، عفوا جروبنا او ال page مالتنا خاص بعشاق Apple، Apple Lovers، الرابط جوا. وتقدرون تتصلون بينا بالدعم الفني الخاص بعشاق Apple، Apple Lovers او Apple العراق. هاي الارقام طلعت جوا، متوفر فايبر وواتساب. وكذلك تضمن او زور موقعنا بالانترنت www.appleiraq.com وسوي like اذا عجبك الفيديو وتعليق. طبعا انا ما حاحكي عن الفيديوهات المسحة بهذا الفيديو، لان ست فيديوهات المسحة من اليوتيوب، لان طبعا مضغوطين نسوي بلاغات ونسحب مع الاسف، بس ان شاء الله نسوي احسن منهم. ما احكي بهذا الموضوع بهذا الفيديو، ان شاء الله بالفيديو القادم. وكان معكم ياسين ياس من قناة Apple العراق، مع السلامة.